الشمس سلطان الطبيعة عن سناها لا غنى، فهي التي تحدو الزمان بماوها وتمكنا، وهي التي تنشي دماء البحر سحبانا لنا. والجزل يبدي النار مما من مآقيها جنى، والدهر لولا الشمس تنهبه لخلده البنا، والليل لولاها أضر بدينه طول المنى، والصبح لولا أن تغادره لأهلكه العنا، والبدر لولا هدوها ليلا لما سرق السنا. فالكل إن أمرت به جبرا لأمرتها عنا، والكل إن شاءت شقى، والكل إن رغبت هنى عن أمرها، حتى البهائم لا يراودها الخنا. كل الخلائق دونها رمم على أيدي الفنا، أضحت وكل وجودها لهوى علي مذعنا. أمر الأمير بها فعادت وهي ممن آمنا. أمر الأمير بها فعادت وهي ممن آمنا، ومثالها منه المثال لمن وعى وتفطنا. فالشمس قد خلقت كما شاء الإله وكونا، وعلى الهدى سارت بما سر الحكيم وأعلنا. لا تعص قط ربها بل لا تعي معنى الونا، لا تعص قط ربها بل لا تعي معنى الونا. ودليل قدرته بها باد لما قد أتقنا، ما نصبتها في السماء شور الأباعر في الدنا، ما نصبتها في السماء شور الأباعر في الدنا. كلا ولا اغتصبت من الأفلاك يوما موطنا، بل لم تقارب فاحشا في الأفق يوما أو زنا. لا يغني عنها من بهيبتها ارتدى وتلونا. أين ابن شيبة حمدها ممن إلى اللات انحنى، أين ابن شيبة حمدها ممن إلى اللات انحنى. بل من له آي الكتاب على الورى يبدي الثنى، ومن الذي عن وجه أحمد كل كرب هونا. ومن الذي أرقاه طه متنه وله انثنى. كل البرية كافر إن عد حيدر مؤمنا، كل البرية كافر إن عد حيدر مؤمنا. لكنه إيمان من بالله حقا